كي الجزائر لعبت في 2009 وربحنا مصر، رحنا coupe du monde هكذا، فرحت بزاف هذه الخطره. من هذا الوقت décidé نسيبورتي الجزائر على جال les supporters والحراره وهكذا. Les Algériens في الستاد عندهم mentalité spéciale، ما تلقاش كيفها في les équipes واحد اخرين. C'est pour ça بديت سيبورتي الجزائر، بديت نجمع تيكوات l'équipe nationale، نجمع الاعلامات، خلاص وليت تاع الجزائر وخلاص و c'est bon. انت ما تشجعش المنتخب الجزائري فقط، انت حتى لا سامحني، حتى langage تاعك، طريقه الكلام تاعك تشبه الجزائري. وليت نتعلم اللهجه، بصح مازال ناقصه شويه، نتعلم وخلاص. والمنتخب المصري تشجعه ان شاء الله؟ Mais سيبورتي غير الجزائر، الجزائر هي الصح. حنا les Algériens اخو، les Algériens ماشي من ولا هذه هي. ما سيبورتيش مصر كاع، خلينا من مصر. حكيت لي عن الزمالك محظوظين. ايه، خاطر انا سيبورتي الزمالك والزمالك.